السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ بخير غاية؟ الحمد لله، j'espère راكم كاع بخير. مرحبا بكم في قناتي مطبخ ماما. اليوم رانا جايين خفيفة ظريف، نديرو عشويه خفيفة شابه، مبسس بالحليب. مبسس بالحليب اختي، ديريه وجربيه وان شاء الله تنجحي في الوصفة. بسم الله. كيلو تاع السميد، ها بينا moyen كيلو، 250 غرام تاع الزبدة او مارغرين، كاس تاع زيت، ملح، 3 مغارف سكر، الحليب باش نلمو المبسس، وهذا السميد باش نسمسلو العجينة. بسم الله، على بركة الله نبدو الدهان ان شاء الله. الملح ديري حسب باش المبسس يبغي الملح، قد مغرف ونص تاع قهوة، 3 مغارف تاع سكر، ماكله كبار تاع السكر. نفرغو داك الكاس تاع الزيت مع الدهن، الكاس يرفد حتى 100 غرام. بسم الله. هذا مبسس ديريه وجربيه اختي، وديري المقادير. غادي تقولي بلي الدهان فيه بالزيادة، لا، الدهان هذا هو غادي نشربوه بالحليب. كي نعجنوه بالحليب غادي يشرب الحليب تاعه، جا هو فت ليه غاية. خواتاتي بناتي، رانا قربنا على 2000 abonnés، وان شاء الله ما تنسوناش دعمونا ب j'aime وزيدوا ابونونا، الله يحفظكم ان شاء الله. بيكم ان شاء الله نبانو بيكم، نطلعوا ان شاء الله، وحنا علينا نعطوكم كاع اللي عندنا. انا بعد عليا نعطيكم كاع les astuces وكاع les recettes اللي عندي نعطيهم لكم ان شاء الله. خواتاتي وبناتي، ما نكبر فيكم حتى حاجة، بدقة المقادير. فتليه مليح، ما تخليش كاع داك الدهان يقعد مكور. ها شوف مادام تفتلي بعد ما فتناه نقوي يدينا، نبسس بالطاجين روعه. نجيبو درك الحليب، بسم الله على بركة الله، ونبدو نكبو في الحليب. الحليب على حسب السميد، كاين السميد اللي يشرب وكاين السميد اللي ما يشربش. انا على قلت لكم 250 في كيلو تاع السميد، 250 دهان ديري الحليب باش يشرب. دوك نوريك l'astuce العجين كي يولي، خاطش غادي تخليه يروبوزي شوية. شوفي اختي العجين كيجي داير، شربيه وما تخافيش، عطية الحليب. كيما هنا رفد لنا حوالي 4 كيسان من هاد الصغار تاع 100 غرام. شوفي كي راه، شوفي اختي انتي، شوفي كي راه داير. انتي تقولي راه جاري، دوك تخليه غير واحد 5 دقائق 10 دقائق يشرب. خلوه يشرب شوية ومن بعد نولو نقطعوه ونطيبوه في الطاجين. خواتاتي بعد ما خليناه 5 دقائق ارتاح حتى لواحد 8 دقائق، ها هو بينا. شوفي اختي وبنتي، شوفي كيشرب عندك، شوفي شتيها عندك كان جارك، شوفي كيشرب. درك نبدو بسم الله. ها تخافي منه ما والو. انتي تقولي كي جريتها خطره الاولى غادي ما ينشفش. دري السميد حطيها، ديري السميد من الفوق، ما تخافيش من العجينة، تقدروا تقرصي فيها غير بصباعك. هذا نبسس اختي، خليه شوية غليظ ما ترقيش، الطاجين يجي شوية مرفود، القطرة تاعه واحد 2 حتى 3 سنتيم. ها هو بين 2 حتى 3 سنتيم، 2 سنتيم. بسس تاع زمان بنين. ولا شتيه شرب لك الحليب، عاودي خلي الحليب حداك وزيدي له الحليب. ها هو بنتي واختي بعد ما قطعناه، ها هو وينه. ومن بعد نكملوا الكمية الاخرى اللي بقات، نروحوا نطيبوا هذا في الطاجين ونكملوا الكمية الاخرى. ها هو وينه، جيبوه نحطوه في الطاجين، كوني محمياته قبل. سد فيه كاع في الطاجين. من بعد درك راني منقصه للنار. دوك كي نسد فيه كاع نزيد للنار. ها هو هنا تخليهم، ها تخليهم على نار متوسطه. دوك كي يحمر نبقى نقلب فيه. بعد ما يبدا يحمر غير بشوية بدي تقلبي فيه. غير بشوية، وقتاش كيكون حامي يكون طري. ها هو النار. بدي كاع تقلبي فيه، هادو مازالو شوية. ها هو اختي بنتي حمريه على زوج جهات. دوك نكملوا له الطياب كيف هكا ونحطوه في صحن التقديم ونوريه لك ان شاء الله. ها هو وينا بعد ما طيبناه وحمرناه، ها هو وينا في صحن التقديم. وفي الحقيقة هاد العشويه تاع اليوم شاركتكم معايا خواتاتي هم جايين ضياف يتعشوا معايا هاد الحشيه، ومرة برادة تاي بالنعناع، وشهيتكم في الجنة. وها هو وينا سيلكم حبه، ها حبه، ها شوفي اختي كيجي، شوف ما شاء الله يجي يتفتت. وبصحاتكم، وفي وصفة أخرى إن شاء الله. مع السلامة.